استعرضت الرابطة الاحترافية التي يرأسها عبد السلام بلقشور القرارات التحكيمية الجدلية في مباراة الديربي التي أقيمت أمس بين الرجاء والوداد وانتهت بالتعادل 2-2. ومنح فوزي لقجع رئيس اتحاد الكرة المغربي الرابطة صلاحيات تعيين المدير الجديد لقطاع التحكيم بالمغرب رفقة رابطتي الهواة والرابطة النسائية. وأدان نادي الرجاء قرارات الحكم رضوان جيد خلال إدارة الديربي البيضاوي أمام الوداد مساء الأربعاء في الدوري المغربي. وقال الرجاء في بيان: المباراة تحولت إلى مهزلة مع انتهاك ضوابط الكرة من طرف الحكم رضوان جيد، الذي قدم صورة مخزية عن التحكيم، وهذا لا يليق بالمغرب. وعلم مصدر أن بلقشور وباقي الأطراف ينتظرون تقريرا من المختصين ومن خبراء التحكيم لتقييم قرارات رضوان جيد. كما حصلوا على تقرير مفصل من الحكم شرح خلاله الأحداث التي تلت المباراة، وفرضت عليه طرد إداريين ولاعبين من الرجاء قبل إعلان العقوبات في حق كل من ثبت تجاوزه. ومن جملة القرارات التي تتم دراستها قصد الإسراع بها تعيين مدير جديد لقطاع التحكيم، إذ كان بلقشور قد وعد بالإفراج عن الاسم قريبا. ولم يستبعد فرضية انتداب خبير أجنبي استنادا لطلبات الترشيح التي تتم دراستها من طرف رابطة المحترفين. ويمثل التحكيم بالدوري المغربي قنبلة قابلة للانفجار في أي لحظة، وكان سببا في استهداف فوزي لقجع بحملة انتقاد واسعة تسببت في رفع يده عن هذا القطاع. قال لك سيدي شنو الراي ديالكم في جيد؟ غادي نناقشوا. يمكن حنا كنهضروا على جيد وعلى المقابلة ديال البارح، فكلشي كيهضر على التحكيم التحكيم التحكيم. بغض النظر على التحكيم، المقابلة يمكن كانت ما كانش فيها شي حاجة كثيره، جوج لا ثلاثة ديال les actions اللي يمكن تناقش، اللي فيها النقاش. بزاف الناس يمكن البلاغات والناس كيقول لك مجزره. كنظن انا هاد المجزرة غليظة شويه. فاش كنقولوا مجزرة ف quand même ماشي غير مقابله سالات مجزره. كنظن ناقشوا الاخطاء اللي كانت وناقشوا واش كاينه واش ما كايناش، كل واحد يقول الراي ديالو. خويا عادل، جيد ساق الرجاء وصفر بينانتي حتى سال الوقت. خليونا عاوتاني وناقش معايا شي حاجة اللي ناقشوها. اش تناقش معايا التخربيق عاوتاني؟ وداك ما بدينا بالتخربيق. نبداو بناقشوا القرارات اللي تناقش. ما تقول لي بيلانتي وهادشي ديال الوقت هذا، ما تبرزطنيش. بيلانتي واضح وضوح الشمس في نهار جميل، والوقت عادي محسوب ناضي. هضر معايا. اللقطة اللي يمكن نهضروا عليها اللي كانت مهمة هي تدخل ديال سميتو الجعدي. كان قبل منه ديال الخابه، ولكن اللي نهضروا عليه هو ديال الجعدي. ها الجعدي التدخل ديالو، كره غزال مكعاسي يمكن، ياك؟ لا، زريده. زريدة. زريده بشا. انا هضرت مع بزاف ديال الحكام دوليين، شرحوا لي وجهه النظر ديالهم، رجل tendue ماشي tendue، mais انا بانت ليا حمراء، انا بانت ليا حمراء هذيك الكره، واخا الناس ديال القانون وداك الشيء كيفسروها la semelle واش داخله واش ما داخلاش، فاش حيد رجلو في الاخر، mais انا بالنسبة ليا كتبان بانها حمراء. ولكن بالعودي، انت شنو بان لك في؟ اولا انا بعدا غير هاد الجدل اللي دار مع من بعد الديربي ولا اثناء الديربي، كيبان بان كان مشكل ديال التحكيم. وكنت نتمنى، انا بالنسبة لي انا حضرت، انا كنت في ال terrain وتبعت المباراه، تبعت les détails ديال المباراه. كنت نتمنى ان الجيد يكون افضل من المستوى اللي كان فيه البارح، وكنت نتمنى انه يكون ماشي صارم ولكن يكون اكثر صرامه بالهدوء وبالرزانه، ماشي الطريقة اللي كنشوفوا فيها. لان انا نتكلموا على الاخطاء من بعد، نتكلم انا غير على بعد كيفاش شفت جيد البارح، لان انا تفاجات بالمستوى ديالو في بعض الدقائق، كيفاش كتهرب ليه المباراة وكيفاش كترجع مرة من مباراة. فترة من الفترات الداير كيهضر مع اللاعب، لعبوا الكره، مشات رجعات، كانت غتماركا وما صفرش، قال لهم راه ما صفرتش باش تلعبوا الكره، خصها ترجع. خلى اللعب بحال اللي دار ديال بركان، تلعب ال centre، مشاو عاودوا رجعوا. فهنا بان لي جيد بانه. ماشي جيد اللي كنعرفوا، باش نكونوا معك واضح. المسالة الثانية هي مع البديه. غير هذيك اربعه. اللقطة، غير هذيك اللقطه. انا هذيك اللقطة بوحدها هي اللي كانت فيها وخا خليني كيهضر. نتكلم عادل. لا، ونشرح وجهه ديال النظر ديالي، وانت ديك الساعة غادي تعلق. وانت تعلق. اللقطه، حيت قلتي لي هربات لي المقابله، ما بانتش لي هربات قلت كان لي المقابلة. لحظة من فترة من الفترات. هذيك ماشي هربات لي، هذيك بقى كيهضر مع اللعاب والكره تلعبات ومن بعد هو دار تبع اللقطه، ماشي هربات لي. فين بان لك؟ بالعكس جيد. غتناقش معايا الطريقة ديالو، غنقول لك هذيك الطريقة ديالو عارفه انت قبل ما يديرها، حنا عارفين الطريقة والاسلوب ديالو، وهذاك الشيء علاش كنقولوا جيد مزيان، لان بالطريقة والاسلوب ديالو. تقولش لي لا في هذا الماتش بان لي كذا كذا، وانت عارف هذيك هي الطريقة ديالو، هذاك هو الاسلوب ديالو، هذيك هي فاش كيديرها غوميز ولا كيديرها شي واحد كنقولوا والله الا برافو عليه. فاش يديرها جيد نقولوا الطريقة ديالو ما هياش، واش فهمتيني؟ غوميز راه خرج ال finale ديال الكان وخرج ال finale ديال العصبة وهو كيضحك. انا بغيت جيد نشوف هو كيضحك، بغيت شي نهار نشوف جيد كيهز هذا وكيضحك. راه بلاتي بلاتي، la manière ديالو، وخلي la manière ديالو دابا، la manière ديالو الله يسهل عليه. الله يسهل. لا انا غادي نتكلم، انا غنتكلم لان باش نبدا لا غير la manière بالعودي، انت عارف la manière، ماشي حتى اليوم عاد تبدا تهضر لي عليها، la manière انت كتعرفها. وخليني نهضر عادي. ودابا انا وخليني نهضر. يلاه واخا هضرت تسالي. نهضر وتناقش معايا، حيت ملي كتقول لي la manière نقول لك انا مع البديه 4-5 ديال الصفرات في ديربي وسالينا الماتش. انت بالعود 4-5 ديال الصفرات اش كتعني؟ دابا انت كتعني هز رجلك، ما تبقاش تمشي للكره، ما تبقاش تمشي لل contact. شنو هي اهولو ما يستحقوش؟ شنو هي اهولو بالنسبة لك انت ما يستحقوش؟ بالنسبة لك انت دابا وخليني نهضر، حيت انت ملي غتقطعني ما غاديش الافكار ما غنتكلموش. يلا دابا اشنا هو اهولو؟ اشنا هو اهولو داير الجول غادي يلعب الكره؟ le contact راه مس الجول اصاحبي بالنسبة لك انت. مس الجول انا عاطي ما كنشوفش فيه كاع، فين مس الجول؟ ما كنشوفش في الجول كاع، انا فين مسيت الجول؟ كيفاش دابا اهولو ما شافش كاع في الجول؟ دابا هذه خيرات المقابلة، دابا وقفتي معايا على اهولو مشى خيرات الماتش. دابا واش كنهضروا على انا نهضر على اللقطات، اللقطات المؤثرة، ما تقولش لي اهولو مشى للجول، هضر معايا في المؤثر. كتجبد لي الصفرة راه كتاثر عليا، راني casseur، انا راني في الماتش، انا ناخذ حمراء، علاش ما جبتيهاش؟ انا جاي وخليني نهضر، انا جاي هكا واش فهمتيني؟ ودابا انا راك باقي حبستيني ما هضرتش. لا شوف انا بديتي معايا، بغيتي تبدا معايا بالشخصية ديالو بحال الشخصية اللي اكتشفتيها اليوم. لا كاين مشكل، كتشكل جيد على هذيك الشخصية، ماشي اليوم تولي كتقول لي لا الشخصية ديالو ما كانش يدير بحال هكا، mais c'est pas logique. لا logique عادي، كيفاش logique؟ حيت انا ملي كنقول لي لعبات الماتش كانت مزيانه، ملي لعبات الماتش ما بقاتش مزيانه. يلا انا يلا شوف راني انا راه تبعت les détails وكنت متبع جيد مزيان. واش تبعتي les détails؟ تبعناهم حيت في الماتش ولا في ال terrain ماشي بحال التلفازه. علاش؟ التلفازه راه احسن. لا خليني منها، كاين شي حوايج كيتشافوا في الجزئيات في ال terrain، كتشوف شي حوايج ربما ما كيبانوش في الكاميرا، ولكن في ال terrain كتشوفهم مزيان. فانا ملي كنتكلمك ما كنقولش جيد راه ما كنعرفش الاسلوب ديالو، ولكن جيد راه اللي جاي لاعب ديربي راه مع السلام عليكم 3 4 5 ديال الصفرات مع البداية، راه ما يمكنش. راه ما تقولش لي انا جي نخرج ديربي ونبدا نجبد في الصفرات باش شنو؟ باش نكالمي اللعابه. لا راه ماشي كنكالمي اللعابه ولا كنحكم الماتش، انا نبغي نحكم الماتش نحس بك كتخرج الماتش وواقف على les fautes وداك الشيء، ولكن كتخلي الماتش يمشي في الهدوء. انا ملي غتجبد الاهولو وكتجبد الزريده وتجبد الجبران وتجبد الكذا، اش من ماتش خليتي؟ يستحقوا ما يستحقوش. علاش ما يستحقوش؟ كاين اللي يستحق وكاين اللي ما يستحقش. دابا شوف ها انت شوف بشوية اهولو، انا بالنسبة لي اول ما ياخذ الصفراء بشوية عليا بشوية. شوف ضريبة انا ما تقولش ليا ما نجبدش حيت ما غنخسرش المقابلة. انا هضر معايا في القانون. انا فاش كنجيو نهضروا على مقابله كنهضروا على اللقطات المؤثرة اللي اثرت على النتيجة ديال المقابلة. ما تهضرش معايا في طريقه التسيير ديالو ولا في اسلوب ديالو، ولا جبد لهذا صفرة، راه جبد لهذا صفرة يمكن ما يعطيهاش ليه، وجبد الاخر صفرة ويمكن انت تعطيه وانا ما عطيش. انا هضر معايا في المؤثر ما اثر على المقابلة. انا بالنسبة لي المؤثر ماشي هو اللي كيتكلموا عليه الناس. انا بالنسبة لي المؤثر هما les détails، هما les détails، هما اللي انا راه حسبت تقريبا 14 coup franc. بين فرحان وبين خابه، كلهم خداهم فرحان، و coup franc ما تصفراش الخابه. انا ما كنهضرش، انا كنقول دابا يسحبوني رجاء وكنهضر. هادشي اللي كنقول راه رجاوي، انت حسيتي غير خابه وفرحان. لا، انا كنعطيك مثال. لا، ماشي مثال. انا نعطيك مثال اخر، والله هادشي كتحسب الكفرات هذه الخابه وهذاك داهم الاخر. واش كاينين ولا ما كاينينش ديال المباراة اللي بالنسبة لي انا اللي كتشحن اللاعبين. اما تقول لي هضر لي على المؤثر، واش الوقت زاد فيه؟ الوقت هو كيتحكم في الوقت، من حقه يزيد 8، يزيد 10، يزيد 5، هذاك الشيء. ما كنتكلمش انا على الوقت، انا كنتكلم على les détails اللي كتنيرفي اللاعب و les détails اللي كتخليك تخرج من الماتش فترة من الفترات. حتى واحد نيرفا انا فوقاش première mi-temps عاديه، وانت ما بقاش قادر من تهضر مع الحكم، عا باش تهضر معاه وليت باغي تهضر مع جيد يجبد لك الصفراء. مزيان، انا هذاك الشيء اللي خاص. لا مزيان، اللي يهضر معاه يجبد ليه، ما تلاقش معاه. ما نحتاج ال capitaine يهضر معاه، ما يهضر مع شي واحد يجبد ليه. نحتاج نفوت يعني اللباقه ولا كذا من حقه، ولكن انا نجي نهضر معاك نستفسرك جبد لي صفرة. سير حيد من الطريق. مكعازي اللي خدا عليها صفرة. ديري الدمور وداير كيهضر هكا وجيد هنا وجا جبد لي صفرة. استاذ شنو سمعتي شنو قال؟ واش كنتي كتسمع شنو قال؟ واش هو واش هضر معاه؟ السي بالعود، السي بالعود كيهضر راسو بحال شي مسطي، هذاك ولا مسطي كيهضر في ال terrain وجا جبد لي صفرة. الله يشافيه، والله يشافيه. ولكن هادوما انا لا بغيتي تهضر معايا على رايي، انا هضرت كنهضر على les détails. لان مسطي هذه ولا عجبتني. مسكين دار كيهضر مع ما كيشوفش الحكم. كون مشى مثلا كيهضر مع جيد نقولوا دابا بالعود ما تعيقش بالعود، خلينا نهضروا في المعقول. تقول لي لا كدار، واش سمعتي كان كيقولوا على شنو كان كيمعني؟ عنده الحق يجبد ليه وما تجيش عند l'arbitre تهضر معاه، عنده الحق. هذاك اسلوب ديال السي جيد. انا هضر معايا صفر 14 ال coup franc 2 16 ال coup franc، هضر معايا في المؤثر. هضرت معاك على les détails، هضر مع هادو ماشي détails مش فيهم، هادو les détails ديال l'arbitre فيهم. انا راه نيرفيتي بهم، راك هيجتي بهم جمهور ونيرفيتي بهم لعابه. ما تقولش ماشي شغلي، الله يهديك السي عادل. بغيتي انت تكون كلشي واش كتقول لي حمراء ديال خابه، نقول لك حمراء ديال خابه كاينه، علاش ما عطاهاش؟ دار faute، دار faute، جيد غلط، جيد غلط، خصو يعطي حمراء. علاش ما يعطيش حمراء؟ علاش؟ الفار ما بانش ليه بان ترقى ليه الحمراء، كيف ما بانش ليه. اذا علاش كتقول حمراء؟ اذا ماشي حمراء. دابا انا بانت لي حمراء وانت بانت لك حمراء، ياك بانت لك حمراء وهو ما عطاهاش. انا راه بانت لي انا جوج حمرات، ماشي حمراء، راه بانت لي الداودي حمراء، لان هذاك عفط عليه وناخذ نضربو بجوج حمراء. الا غنتكلم بالصرامه اللي كتهضر عليها ديال جيد كتبان لي الصرامه في الصفرات، هاد الحمرات ما بانتش ليه. شوف اسمح لي، اسمع، حنا فاش كنجيو نناقشوا هاد les détails كيديروها في كاع الحكام في العالم، صفر صفر هنا، coup franc ماشي هنا. انا هضر معايا عباد الله وفي المؤثر فاش كنقولوا مجزرة. انا دابا اللي تلاقيت معاه رجاويين، اللي تلاقيت معاه حقهم يقول مجزر، حقهم اللي بغيتي. انت قلتي غير شي حاجة، لا ماشي حقهم يقول اللي بغيتي. حنا رجاويين، حنا داكشي اللي شافوا البارح ما خصوش يكون. نقول لك معاك فين ما كيصفر. استاذ اسمع، عافاك الله يحفظك. انا اللي بغى يقول شي حاجة وغا قول اللي بغيتي تقول، حقك انت مولف كتقول ومولف كدير اللي بغيتي، خذ راحتك. انا فاش جيت تهضر معايا اللقطات التي اثرت على نتيجة، حيت الا بقينا كل ماتش نهضروا من الدقيقة الاولى l'arbitre جبت الصفرة لهذا وما صفرش ال coup franc، ما غنساليوش كاع في التحكيم. حنا فاش كنجيو نهضروا على مقابلات كنهضروا. انا ما فهمتكش اليوم جيتي بديتي معايا ب 14 كوفرات، صفرات الفرحان وما تصفرات. انا هضر معايا في المعقول، سير ليا اللقطات التي اثرت على نتيجة المقابلة. انا ملي كنتكلم على اي حاجة تاثر على اللعابه علاش ما كنقولوهاش في ماتشات اخرين؟ علاش جيتي لهاد الماتش بغيتي تحسبوا؟ شحال من ماتش هضرنا فيه، هضرنا على بزاف د الحوايج. كنهضروا على les détails ديال الماتش، ولا كنهضروا على اللقطات التي اثرت على النتيجة؟ راه شوف، كل ماتش عنده الوزن ديالو. دابا عطيني عافاك s'il te plaît اللقطات التي اثرت على نتيجة المقابلة، هادو هما اللي كيتناقشوا. le détail في العالم le détail ديال هذا صفرا coup franc ما صفرات هذا هو العادي في الكره. انت تبان لك صفرا، انا ما تبانش ليا. اذا l'arbitre عنده الحق. حتى les détails اللي غنهضروا فيهم حتى غتبان لك حاجة وانا غنبان لك. علاش غنهضر على المؤثر؟ ما نهضرش. لا، كاين اللقطات. اللي مؤثرة في المقابله. وهذيك مؤثره، غتبان لك ماشي مؤثره. حمراء. انا تبان لي مؤثر، غتبان لك ماشي مؤثر. لا، انا اش غنهضر عليها؟ ايوا بهذا المنطق اللي كتهضر به انت عادي. انا نقول لك يا اما نناقشوا كل شيء يا اما ما نناقشوش. المنطق اللي كنهضر به انا، فاش انت كتبان لك اكسيون في شكل وانا كتبان لي في شكل، l'arbitre اللي عنده الحق. هذه معادلة معروفة في التحكيم في العالم. فاش انت كتبان لك وانا كتبان ليا، انا كتبان ليا لا. صافي، جيد، عنده الحق. وهاد الناس كاع اللي كيهضروا وهاد الصحافة اللي برا كلشي غلط. صافي، برافو جيد. راه جيد. كنقولوا ليه برافو عليك. هاد الجيد اللي دابا كيقولوا مجزرة تحكيميه، وفي ثلاثة الماتشات الاخرين ديال الوداد مع الرجاء وصفر اربعة البينالتيات، اربعة الوداد. ويصفر خمسة كاع، شنو المشكل؟ دابا شنو المشكل؟ شنو المشكل؟ وقبيله ويصفر 14 صفرا ماشي مشكل. ويصفر الوداد ماشي مشكل، شنو المشكل؟ فين كاين المشكل؟ انا كنتكلم ملي هو ما كاينش مشكل، علاش حسبتي معايا قلتي 14 coup franc الفرحان؟ علاش حسبتيها؟ ماشي مشكل يصفرها. واش coup francs كاينين ولا ما كاينينش؟ ما كاينينش. او ما كاينينش. 14. رجع تفرج، رجع تفرج وغادي تشوف. قول والله. رجع هو يرجع يتفرج ويشوف. شي ماتش اخر على هذه القباله. شوف الماتش. تفرجتي معايا في نفس المقابلة ولا 14 ماتش؟ انا تفرجت من ال terrain. اسمع لي، اسمع، راه هاد الجيد اللي كتهضر عليه دابا، هاد الجيد راه في الماتش اللي فات وصفر بيلانتي وسط الدخان ما شافو حتى واحد وما هضروش عليه وما قلناش مجزرة تحكيميه. انا شوف، انا ما كنقول بزاف. انا ما كنقول لا مجزرة تحكيميه، لا، انا كنقول رايي، كنقول كنتمنى جيد يكون احسن من هذا الشيء، لان البارح بان لي جيد البارح ماشي هو جيد اللي كنشوفه في المستوى اللي كيكون فيه. هذا رايي، نقول لك هذاك الشيء اللي دار جيد البارح ما كانش خصو يديرو. كتقول لي هذاك الشيء المؤثر ما كانش خصو يديرو، راه دارو هو هذاك. كتقول لي المؤثر راه معروف المؤثر. شنو هو؟ حمراء باينة ديال هذاك، راه داودي خداها على بحالها ولا قل منها، خداها مع المحمديه. حفيدي وقيله هو ولا كان خداها ورك عليه وحاط ليه رجلو، راه حمراء، حاجة باينه. ال coup franc ديال مكعاز اللي غيمشي بها وغيكون بها البيلانتي، كيقول لك بغى يضيع الوقت ما وانت مني اهولو مشى en contact مع بوهره وعطاه coup franc تماركا بها البيت، ما كاينش مشكل. ومني الاخر يشتف عليه ويعاود يشتف عليه، باغي يضيع الوقت. لا، هو منطق واحد نهضروا به. هذا contact، هذا contact، هذاك دفعو طاح عليه، هذاك دار جوج مرات وشد الكره، ورك المرة الاولى ورك المرة الثانية وطاح وشد الكره بيدو. دابا انت شوف، اولا ما كانش خصو يشد الكره بيدو حتى يصفر l'arbitre، واحد. ثانيا، بالنسبة لك انت coup franc، بالنسبة للجيد ماشي coup franc، ماشي coup franc بالنسبة لي حتى دابا انا. واسع، اسمع لي، شوف، ما تبقاش تقول لي بالنسبة للجيد. عرفتي علاش؟ حيت جيد راه دار داك الشيء، صافي، ما تبقاش تقول لي بالنسبة للجيد. انا ما بانش لي coup franc، انا ما بانش لي coup franc. جيد دار اللي دار، خرج الماتش التعادل، كان في المستوى، الله يسهل عليه. هذيك الكره ماشي coup franc، انا بانت لي ماشي coup franc. انا ها هو. ها هو ماشي coup franc. ها هو. راه ماشي coup franc. علاش ماشي coup franc؟ وعلاش هذيك coup franc هذه ماشي؟ هذيك عفط عليه. ها. هذيك عفط عليه، هذاك كان contact عادي بيناتهم، هو اللي قلب باش يجيب ال coup franc. ما عفتش عليه. بالنسبة لي. بغيت نقلب تجيب coup franc من حقي وجبتها. واش؟ وجبتها لان انا اللي كانت عندي الكره، وجوج مرات كيورك عليا اللاعب من اللور، ما عرفتش واش الجعدي ولا شكون هو. ولكن واش، واخا، ماشي معك انا في الطرح ديالك. هذيك ال coup franc، واش هذيك ال coup franc هي اللي خسرت المقابله؟ خسرت المقابله. علاش؟ حيت ال coup franc هي اللي مشى بها ومشى بها. الكاكسيون هذيك. وثانيا هذيك ال coup franc انا غنشد غنضيع بها الوقت وغنخلي وغنضيع بها الوقت وغنخلي جيد حكم. ونخلي جيد يصفر دقيقة 8 غيصفر. انت وليتي كتفرج في ماتش اخر، انت وليت كتهضر على ماتش. هو انت ما كتهضرش المؤثر، راحت المؤثر باي منطق؟ مؤثر بالنسبة لك انت، حيت المؤثر عندك انت حاجة والمؤثر عندي انا حاجه. انا coup franc غنشدها غنلعبها، ياك؟ انا هضر معايا، غنضيع بها الوقت، انت هضر بها 3 4 passes. هذا الراجا، انت كتهضر على الراجا، انا كنهضر على l'arbitre. l'arbitre صفر coup franc، بانت ليه ما بانتش ليه هذيك ال coup franc. هضر معايا في ال coup franc، ما تهضرش معايا شنو غيصرا مورا ال coup franc. باش عرفتي انت مورا ال coup franc ما غياخذوش اللعابه الوداد وماركيو عليك؟ وقلتي هضر معايا على المؤثر، قلتي هضر معايا. لا، واش هذيك ال coup franc ديال صفرتها ولا ما صفرتهاش اثرات على المقابله؟ راه تقدر تلعب ال coup franc وتعطيها لعبه الوداد ويطلع يماركي عليك. تفرجتي انت شي عرفتي بانهم ما غيشدوها ويدوروها ويضيعوا الوقت، باش عرفتي ما غيحيدوهاش لهم ويماركيوها بهذا المنطق ديالك؟ شوف، انا هضر معايا التحكيم، فاش كنهضروا على اللقطات كنهضروا على ال coup franc. واش هذيك ال coup franc كاينه ولا ما كايناش؟ l'arbitre صفر coup franc ولا ما صفرش coup franc؟ ما يمكنش نغوتوا حيت l'arbitre ما صفرش coup franc نقولوا لا هي اللي خسراتنا. حماق هذا. ماشي coup franc وحده، راه coup franc وجوج وثلاثة واربعه. راه حمزة خابه شده غيضيع الوقت. انا ما بغيت نعرف علاش صفر coup franc، بغيت انا جيد نتمنى يشرح لي وعلاش يصفر. والله الا كضحك. وعلاش يصفر؟ واش ما تقولش لي واش مؤثرة ولا مؤثرة بالنسبة لي انا؟ واش انا شاد ال ballon؟ دابا ال coup franc بعيدة على poteau الرجاء ب 100 متر. جيد راه خرج قانون بوحدو، اخبارك خرج قانون بوحدو. منين نمشي حدا الكره نبغي نضيع الوقت غنصفر، غيجي حكم يصفر لي لا راح بناء على جيد راه دار قانون جديد سماه جيد حدا ال corner ما خصكش تشد كره وتضيع الوقت، شديتي كره ضيعتي الوقت coup franc. غيبداو الحكام يصفروها. مزيان ياك؟ هادشي اللي قلتي انت. ديك الساعة كاين القانون، انا شاد كره باغي نضيع الوقت من حقي، ماشي تجي تبغي تضربها فيا وتصفر لي coup franc. علاش غتصفر لي coup franc؟ خرجت كره ما خرجاتش، علاش غنصفر coup franc؟ صافي انا شوف انا متفق معك اسيدي، ماشي coup franc. واش اثرت على المقابلة؟ ما بغيتوش تفهموا. عرفتي المشكل؟ انا شحال جا الديربي السي عادل؟ انا نشرح لك، 2-2، انا نشرح لك. الوداد نقيطه، الرجاء نقيطه، برافو، كان ماتش في المستوى، شكرا، الى اللقاء. وهي هذه اللي بغيتي. اسمعني السي بلعود، المشكلة ديال الرجاويين هو انهم في العوض فاش يهضروا على اللعابه ديالهم اللي زقلوا البيوت وتقولوا لي face à face. لا لا شوف شوف. اش داروا؟ اش داروا؟ اش داروا؟ شوف ما تهربش النقاش. لا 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 غنحبسك فهادي، ما تهربش النقاش. ما تحبس حتى واحد ما يقدر يحبسني انا نقول اللي بغيت انا. حتى واحد ما يقدر يحبسني. انا عارف. ما تقولش لي نحبس، حتى واحد ما يحبسني. البرنامج. انا نقول بالون انا. اسمعني نقول لك، اسمعني. حيت الهضرة اللي نقول لك هادشي ديال المشكلة ديالكم، انا نعاود نقول لكم رجاويين انتم حتى رجاوي ماشي مشكل. زيد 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 زيد. كتخليو le fond coup franc بعيد على ال poteau الرجاء 100 متر، اللهم انا هذا منكر. coup franc بعيد على ال poteau الرجاء ب 70 متر، coup franc. راه واش باقي ما كتفهموش ان فاش كنهضروا على التحكيم؟ لا كنفهموا على اللقطة وكنفهموا في الكره. عطيني شي حكم عندك انت نعيطوا عليه دابا. وكنفهموا في كلشي. دابا عطيني حكم من عندك دابا نعيطوا عليه يشرح لينا واش هذا المنطق ديال coup franc بعيد على ال poteau ديال الرجاء ب 100 متر نهضروا عليها. ودابا انتم سيتي كلشي كتهضر لي على coup franc. والله يهديك السي. بعيد على جاوبتك مرة وجوج ثلاثة ما بغيتيش تسمع. قلت لك راه ماشي مرة. ها انت انا نحسب لك، ها انت حسب لي، حسب. راه لا بزاف. حسب انا كيعجبني والله الا حسبت نحسب وحق الله العظيم راه بزاف، راه بزاف. حيت كون كان خطا واحد ديال coup franc ولا جوج عادي عادي، راه حكم بشر، ولكن وحده مر وحده مر وحده مر وحده مر وحده مر وحده. قولهم لي هاد وحده مر وحده. نقول لك راه قلت لك اش بغيت نقول لك. شنو هما؟ راه قلت لك انا بالنسبة لي ثلاثة دابا. لا قلتي لي وحده بعيدة على ال poteau الرجاء 100 متر، وحده بعيدة على ال poteau الرجاء ب 70 متر. اش قلتي لي؟ قلتي لي شي وحده في carré 18، شي وحده قلبها ما عطاش، شي راك تكرس poteau. اش قلتي لي؟ ما قلتي لي شي بيلانتي حيدوا لك. قلتي لي coup franc بعيد على ال poteau الرجاء ب 100 متر، و coup franc اخرى بعيد على قلت لك انا راه هادشي الرجاء 70 متر. سمعوا قلت لك انا هاد les détails بالنسبة ليا راه كانوا بالنسبة لي انت كتقول لي ماشي مؤثرين. هما اللي خلاو الرجاء، هما اللي خلاو الناس كيهضروا على هاد الشيء، ماشي لقطة ماشي جوج. الناس راه الرجاويين. لا الناس شكون الناس الرجاويين كيهضروا. الاعلام على برا كيهضر على هادشي، راه الاعلام على برا كيهضر على هادشي في مجموعة ديال المنابر. كنهضروا على الاعلام ديال برا. ايوا باش تعرف ولينا ناس ثاني الاعلام ديال برا. شكون هما الاعلام ديال برا؟ صفحات بنادم ما عنده ما يدار. شكون قولهم ليا، قول لي الاعلام ديال برا، قولوا لي، قولوا لي الاعلام. والله الا السي عادل ملي كتبغي شوف ملي كتبغي تعطي قيمة. انا اسكت. قلت لي الاعلام ديال برا، قولوا لي شكون هو الاعلام ديال برا؟ خلينا قول لي الاعلام، شكون الاعلام؟ خلينا بقى يلا تصالح هو وياه، علاش منا غيقعد مخاصم هو وياه عاوتاني ونولوا فيه. انا شي بول الهضرة اللي قال غلط، هو في الاصل هذاك الشيء اللي دار كيهز هادشي اللي كتهضر عليه تاجيج الجمهور، هذاك في حد ذاته تاجيج الجمهور. واللي دار جيد ماشي تاجيج الجمهور. دابا خلي اللي دار جيد شعل الجمهور، واللي دار الجمهور غيشعل. شوف علاش غيشعل؟ الا خرجتي ماتش مزيان علاش غيشعل؟ مزيان انا نمشي معاك ضريبة. دابا انت قلتي لي الجمهور الاعلام ديال برا، قولوا لي شكون هو الاعلام دابا بغيت نعرفو. ما عنديش دابا انا. ما عندكش وما عندكش ولا كاين؟ كاين. لا كاين. شكون هو الاعلام؟ ولا شوف السي عادل ما توقفش تقول لي حصلتك. لا كاين. راه دابا غير قلتي لي الاعلام، شكون الاعلام؟ انا غادي نجبد وغادي beIN Sport العربية، شكون Canal Plus، شكون الاعلام؟ شكون الاعلام ديال برا؟ ولا الصفحات، صفحة ديال الترجي، صفحة ديال هادوما اعلام. ماشي صفحة ديال الترجي اعلام. لا ماشي اعلام. لا ماشي مشجعين. ديال الترجي مشجعين وهكاك. ما تبقاش تقول لي اعلام، شكون هذا الاعلام؟ قولوا لي كان شي beIN Sport، كان شي عربية، كان شي انا دو وكتبوا على التحكيم وكتبوا على الديربي. الله يهديك بالعودي، الله يهديك. هنيني. قال لك اسيدي تغييرات ديال المدرب بادخال بالكسوت كانت مزيانه. بالكسوت هو اللي خرج على الرجاء، ضيع بيت راسو راس ال poteau. قال لك اسيدي. خاصنا نهضروا على الكره. المشكلة هو دائما كنهضروا على الاخطاء التحكيميه وكنساو ريوسنا، وشكون ماركا وغيحيدها لينا شي واحد. قال لك سيدي، قال لك وناري العمري شحال فيك الهضره. هذا الشيء اللي عطا الله، استغفر الله، ما خبيت عليك حتى شي حاجه. قال لك سيدي، جمال الشريف اكد ان كل القرارات ديال الحكم جيد صحيحه. قال لك خلاصه القول، المنظومة ديال التحكيم خاص اعاده النظر فيها. قال لك سيدي، وعلاش ما هضرتوش على اللقطة ديال سامبو؟ الصراحه المستوى ديال المقابلة كان متوسط، الرجاء ضيعت الرباح، وهذا الشيء كيوقع في المقابلات عادي. اقسم بالله ان الاندية المغربية دائما كتقلب على الذريعة ديال شكون خسرنا ولا شكون ما ربحناش. انا رجاوي وبان لي بان اللي خرج علينا هو بالكسوت وبوزوق اللي ضيعوا جوج ديال البيوت قدام ال poteau. قال لك سيدي، ملي جيد كان معانا وصفر لينا كان مزيان، ملي ما صفرش لينا ما بقاش جيد. اللقطة ديال سامبو حتى واحد ما بغى يهضر عليها. قال لك سيدي، خصنا نعرفوا اشنو بغينا من المقابلات. حكام كيديروا ماتشات كيغلطوا كيف اللاعبين كيزقلوا. واش الا تصفرات coup franc ولا ما تصفراتش coup franc؟ هادشي هو اللي خسر المقابله، هذا التخربيق. قال لك سيدي، الرجاء تبالغ في الاحتجاج. خويا عادل، دويو على الشغب ديال المقابله. oui، يمكن البارح داكشي ديال القنبول والتفركيع والصوارخ، ما عرفتش علاش باقي jusqu'à maintenant كنفكر علاش، pourquoi، علاش صاحبي. اول مرة كنشوف عاوتاني داكشي ديال دوك، شنو هما دوك القنبولات ولا داكشي وداك الصوارخ. عرفتي واحد الصاروخ تفرقع في وسط ال carré 18 حدا مطيع، ما عرفتش علاش، pourquoi هادشي. كنظن بان هذا الشيء هنا تكلمنا عليه مرة وجوج وثلاثه، يعني كان ديما كنقولوا بان ملي كيكون ديربي نتمناو انه ما يكونش الشغب، نتمناو انه ما يكونش. الحمد لله، انا كنقولها صراحة ان ما كانش الجمهور ديال الوداد البارح، الحمد لله. مشكل كبير. لان كون كان جمهور الوداد البارح كانت تكون شي كارثه، الله يقدر الله تكون خايبة وخايبه بزاف. فالحمد لله ان الجمهور ديال الوداد ما كانش. وكنظن بان قبل من يعني الثلاث كنا تكلمنا وقلنا راه جوج المشجعين ابرياء توفاو بهذا الشيء ديال هذا التخربيق ديال الشهب الاصطناعيه ولا هذا الشيء. وكنظن بان هادشي كيشكل خطر على الحياة ديال هاد الناس وعلى الحياة ديال المشجعين. بالنسبة لنا يعني مباراة ديال كره القدم الا مشات تصاب غير واحد راه ما عندنا فيها حتى شي رباح، كيف بغى يكون هذا الواحد، ودادي، رجاوي، من الجيش، من طنجه، لان كره القدم اولا كنقولوها دائما روح رياضيه، اخلاق، تربيه وبزاف الاشياء. فكنتمناو ان دائما ال message يوصل، وكنتمناو ان هاد الناس هادو ما يبقاوش هاد البارح هاد الشهب الاصطناعي اللي كتشكل خطر، وكنجي نحتفل بها ولكن راك ما عارفش غتحتفل بها، تقدر دير بها دوك القنبولات هذاك الشيء. ما عرفتش اش كيسميهم انا. les mines والصوارخ ولا les fusées. ما عرفتش شنو هو داك الشيء. فهذاك الشيء راه مؤثر بزاف، نتمنوا ان هذا الشيء ترد ليه البال وما خصوش يتمنع باش انه يبقى يدخل ال terrain اصلا. ما خصوش يبقى يدخل ال terrain، خص اللي يدخل يتقلب باش هذاك الشيء ما يدخلش، لان هذاك الشيء كيشكل به خطر. انت غتحتفل به ولكن راه غتضر به واحد اخر اللي ممكن. لا، الشغب البارح غير مقبول، غير مقبول اصاحبي. شفنا بداو يهرسوا في الكراسة oui هذاك الصوارخ وداك الشيء. Mais bon، هذا الشيء ما نتمناوش نبقاو نشوفوا. d'accord، كاين فاصل، واخا ناخذوا فاصل. قال لك واحد بالعودي، قال لك شاف الماتش في ال terrain ماشي بحال التلفازه. قال لك سيدي، واش بالعودي ولا خبير تحكيمي؟ العودي عنده الحق، كيف انا عندي الحق نشوف اللقطة ونقول واش فيها ولا ما فيهاش، حتى بالعودي عنده الحق يشوف اللقطة كيف هو بانت ليه. انا غتبان ليا فيها، هو غتبان ليه. هذا هو العادي. ما فهمتش علاش واحد فاش كيقول الراي ديالو كيولي راه ضدي. هذا هو المشكل اللي عندنا. هو عنده الراي ديالو، غيشوفوا الناس اللي متفقين معاه في الراي ديالو، وانا عندي الراي ديالي. اختلاف وجهات نظر، هذا هو المهم، ان كل واحد وعنده قراءة ديالو. عنده قال لي واحد سميتها الشماريخ، عجبتني هاد الشماريخ. السي عادل، الجعدي كان خصو ياخذ حمراء. شوف، راه كان خصو ياخذ حمراء، ما شافوهاش. راه الناس ديال الفار ما عيطوش على جيد، لان بالنسبة لهم هذيك l'action ما خصهاش حمراء. كيف؟ واش دابا واش هي وقفت؟ انا راه الرجاء في بزاف ديال الماتشات كان اللعابه ديالها. هاد حفيظي اللي قال لك هو قبيلة خدا حمراء، راه حمراء مع برشيد ماشي واضحه، واضحة ماشي وضوح الشمس، ووضوح ما عرفت شنو، وسلم عليه l'arbitre وعطاه الصفراء. وشنو غنقولوا؟ وقفات برشيد، غنقولوا صافي سالات الكره؟ راه هذه الكره، l'arbitre ما جبدش حمراء. راه هاد حفيظي هذاك النهار كانت خصو حمراء و3 شهور ديال التحقيق وما عطاهاش ليه l'arbitre. اش غنقولوا؟ لا صافي. mais لقطات مؤثره، غنهضروا على بيت بيلانتي، على شي لقطة ما حمراء ما عطاهاش ليه. oui كان خصو يعطيها ليه، بالنسبة لي كان خصو يعطيها ليه، ولكن واش هي اللي اثرت على المقابله؟ كان يقدر يخرج وهما يماركيو عليك، وكان يقدروا هما يلعبوا ناقصين وما يماركيو عليك. لقطات اللي مؤثره، oui كان خصو يجبد ليه الحمراء في هذه، ولكن واش هما عمرها ما وقعت لهم؟ راه حركاس هو ذاك النهار واش ضعفط على هذاك وما جبدش ليه. فين كاين المشكل زعما؟ كتوقع، c'est ça. mais la totalité ديال المقابلات تناقش، وهذا هو المشكل. يمكن جيد دار ماتش، بالنسبة لي انا كان مزيان، بالنسبة لي كان مزيان. اول مرة ما كنشوفش الفار في مقابله بحال هذه، الفار دازت الامور عاديه، البيلانتيات ما كانش فيهم النقاش. اللقطة التي تناقش، وانا سولت بالنسبة للفار، هذيك اللقطة ما لا تستدعي حمراء بالنسبه. خاص يشوف رجلو، تيسمعوا الطق، والمعلق قال اي اي اي، شو؟ شوف. لا ما فهمتش انا وعافت عليه وراه عرفتي بالنسبة وفي وسط رجلو. انت شوف. يقول لك بالنسبه. شو لا شو، انا بالنسبة لي انا اعطي حمراء. تقول لي احتكاك، نقول لك بغاو يخليو l'enjeu ملعوبه، ولكن تقول لي واحد عفط عليه في اي لقطة شفناه هنا في هذاك، استثناء هذيك ديال حفيظي واللي كانت هي خص ياخذ فيها الحمراء. اي لقطة بحال هذيك كيعيطوا الناس الفار، كيمشي الحكم كيشوف، واخا كيكون عاطي الصفراء كيجبدها، يخشيها في جيبو، كيجبد الحمراء. انا ما فهمتش. هذيك حفيظي راه مشى شافها وخصو حمراء وشهرين وقال ليه لا. شوف، كل واحد وعنده راه بقينا كنقولوا كل واحد راه نبقاو. راه هي هذه، راه هي هذه، راه هي هذه، حيت كتقول لي بحال عمرها ما تصفرات، وهي تصفرات ليه للراجل، تصفرات ليها مرة وجه وحركاز هذاك النهار مع وجده ماشي حمراء، حمراء وشهرين. يسولوا علاش دار هذيك اللقطة في ال milieu terrain، كره ميته وما عطاش وما شافهاش الفار. كتوقع، هادشي كيوقع، هذا هو العادي في الكره، ولكن ماشي من مورا نقولوا اللهم انا خسرونا مجزرة تحكيم بزاف. عادي، دابا انت كتوقف عند لقطة وكتقول قالوا، انا قلت لك راه بزاف اللقطات راه هما ما راه الناس معايا على المؤثرة صاحبي، هضر معايا على المؤثرة بالعود يا صاحبي، واللقطه ديال سامبو. على المؤثر قلتي ما كاينش coup franc، هضرنا معاك على المؤثر الاخر قلتي ما كاينش الاخر، coup franc ديال 100 متر وصاحبي كتهضر لي على، انا راه نحشم نهضر على coup franc في بعيد على. ما هضرتش على ال coup franc، انا هضرت على القانون، انا هضرت على القانون باش تفهم الى اي مدى. بعض المرات ملي كنقول لك بغيت تفهم واحد القضية خاصك اش من قانون. واحد شد كره بغى يضيع الوقت من حقه، جا واحد ضربها بقى ملعوبه، صفرتي coup franc. انا ما كنقولش مؤثرة ما وغير دابا غير فهم باش تفهم، باش نقول لك ملي كنقول لك جيد بعض المرات راه كيخرج من الماتش ولا كيدير شي حوايج باغي يعني يدير بهم الصرامه للماتش وهما بعاد على القانون. غير هادي بانت لك، غير هادي تعطيني بها بزاف صاحبي، الله يهديك. برافو الجيد، صفر بينالتي في دقيقة 99 89 ولا شحال هذيك 98 99. علاش ما تقولي برافو عليه؟ قدر انه عنده الشخصية باش يصفر لك. لا ما نقولش برافو عليه، لا ما نقولش برافو عليه. لا ما قبل منا كانت coup franc، خصو يعطي ال coup franc، كون كانت coup franc ما يكونش بينالتي. بالنسبة لك. هادشي علاش ما نقولش برافو عليه، هادشي علاش ما نقولش برافو عليه. هاد اللقطه. هادشي علاش غنقول ماشي برافو عليه. المشكلة اللي عندك السي. انا شوف. نقول لك. تفضل. المشكلة اللي عندك هي كتربط لقطة بلقطه. هذيك coup franc صفرات، نقطه، سالات تما، الكره تلعبات وشدوها الوداد. هذيك اللقطة الاخرى ما عندها علاقه. علاش اخويا ما عندها علاقه؟ واش عرفتي فين كنا ولا ما عرفتيش؟ فين كنا؟ كنا في الدقيقة 8 من الوقت بدل الضائع. نهضر معك باللغة العربية باش تفهمها. تفضل تفضل، اكيد طبعا. عيط لي السنوسي، والله عيط لي السنوسي. الثانية في الدقيقة 8. ايه تفضل. انا غنلعب الكره، شحال الاحتمال ديال انني غنبقى شاد الاحتمالات؟ نبقى شاد الكره حنت بالمنطق. باش عرفتيني ما غناخذهاش لكم شي ماركي. بلاتي انا جيت دابا انت غتاخذها ليا، انت غتاخذها ليا. باش عرفتي ديك الساعة انا واحد جوج، واحد جوج غتاخذها. 1-2 غتاخذ رساله، راه سالا التوقيت، راه سالا الوقت. وليتي جيد. راه سالا وليتي الوقت. غتصفر بلاصتو انت. راه 8 دقائق، راه سالا الوقت. لا خويا، لا، راه راه انتهت كان فيها 8. تغيير الشريف، راه انتهت كانت فيها تغيير، تغيير وكان فيها جمع توقيف، دقيقة 8. وكان فيها الهضرة مع تغيير مع جمع دقيقة 8. الطنطاوي، وكان فيها دقيقة 8 التغيير جنب بعد دقيقة 8 السي عادل. لا أستاذ. ديال هدهودي. رانا بعد يمكن دقيقة 8. على هدهودي دخلت المراد، بنتي لي تفرجتي في شي ماتش اخر. هو صافي السي عادل. هذا لا، لا. عاود. شوف لي في عاود لي اللقطة يمشي تدخل. قال لك من الهدهودي ما دخلت مورا دقيقة 8. اش بغيتي في العودي؟ واش تفرجت في شي ماتش اخر؟ مالك في العودي؟ شتك دايخ اليوم، مالك؟ واش الهدهودي؟ انا ما دايخ. فوقاش دخل الهدهودي؟ شوف، دابا فوقاش دخل انا ما الهدهودي؟ دايخش، انا كنتكلم معاك على داكشي اللي شفتو واللي كنشوف به انه وقع به مشكل. واخا صافي. واتخاذ به قرارات اللي كانت بالنسبة ليا مؤثرة. ملي كتقول لي انا كنقول لك la faute، هذيك la faute كنت لعبات، هذيك la faute كنت لعبات ولا كنت صفرات. كون، ياك. زيد شنو يوقع؟ كيفاش شنو غيوقع؟ كون تصفرات للراجا، زيد شنو؟ خصها تصفر للراجا. مزيان اسيدي، خصها تصفر. تصفرات اسيدي، تصفرات زيد. اشنو؟ غنلعب الكره. باش عرفتيني ما غناخذهاش لك انا ونطلع بها ونماركي. راه سالا الوقت اصاحبي، راه سالا واش الوقت. اللي غتصفر؟ راه ماشي اللي غيصفر راه سالا اصاحبي. الوقت اصاحبي، راه لا سالا حول الوقت. ولا قوة إلا بالله. راه سالا الوقت، راه ملي غناخذ انا غنلعبها جوج ديال les passes، trois passes، سالا الوقت. وانت كتحلمها بوحدك، راه اللي كيحس بوحدو كيشيط ليه. دابا انت خديتي الكفرة ولعبتيها بوحدك وصفر l'arbitre. صافي، سالا الماتش، سالا الماتش السي بالعودي. ولا كتقول لي واش مؤثر؟ راه ها علاش كنقول لك شوف، مؤثر؟ انا الا بغيتي تهضر معايا بحال كنقول لك شي يكون خدا خابه الحمراء في البداية ديال ال première mi-temps، كره الوداد ضرباتهم بربعه، كره لعبتو ناقصين ورجعوا للور الوداد ضرباتهم بربعه. راه قلت لك دار faute ملي ما عطاش الفوت. الا مشينا بهذا المنطق، اللي ضاع الاول شكون هو؟ شكون اللي ضاع الاول؟ انا على الضياع والوداد. ما ضاعش، ما كنهضرش على الرجاء والوداد انا هنا. علاش كتهضر؟ انا كنهضر على جيد والقرارات التحكيم، ما كنقولش انا الرجاء ولا الوداد. انا خليني الرجاء والنتيجة. 14 الكفرة. انا كنقول لك بين فرحان وبين خابه. 14 كلهم الخابه. ما قلتش حنت خابه رجاوي، قلت لك لان لا حيت رجاوي انت ما صافي. جيني قول لي الواضح اصاحبي شنو فيها؟ انت رجاوي قول لي oui قلتها. راه انا عمرني ما سمعت شي واحد جا حسب لي 14 الكفرة ولا 15. ما قلتهاش حيت رجاوي، انا قلتها demi-centre و avant-centre. شنو الحكم كيفاش كيأثر على اللاعب وكيفاش كيأثر ولا كينيرفي اللاعب. دابا انا غنتهز مرة السي بالعودي، السي بالعودي راه انت هاد الجيد السي بالعودي، هاد الشخصية ديالو وهاد الشيء اللي كيدير، كنتي كتقول لي برافو الجيد اللي قرب يعطيه، برافو يجبد. لا سعد، كنقول لك انا كيخرج ماتشات وعنده الشخصية برافو ليه، ولكن انا ما كنتفقش مع الطريقة ديالو. قلتها شحال من مرة. شوف انا جيد بالنسبة ليه كحكم في المستوى الكبير صافي ويشرف كره القدم الوطنية، ولكن انا كنقولها دائما انا نبغي جيد يخرج الماتشات ديالو بلا صفرات، ماشي السلام عليكم انا نبغي نسلم على جيد وفي الاخر برافو عليه. واش حكم؟ زيد صفر، زيد حكم صفر سال الماتش. انا لعاب عندك الحق تجي تحتج عليا. الضغط اللي فيه انت حاميرك التاثير دايرو انت حاميرك رجال الامن ياك، وباقي ما وصل حتى واحد جبتي الحمراء اللي قرب نعطيه. اللي قرب نعطيه. برافو الجيل. لا هذا هو السر اللاعب المغربي. لا والله هذا السر، والله حتى برافو عليه. هذاك النهار غوميز في الماتش ديال الوداد جا قال لهم شوفوا جبد اللي قرب نعطيه. غوميز اسمح لي، غوميز جات معاه بالضحك وبالنشاط، عطى الاسلوب بالعودي، بالاسلوب عطى شغلك في الاسلوب ديالو، عطى صلاح يا صاحبي، عطى العودي الصفار، قال لك الصفر نتاع بالضحك. شوف بالضحك وبرد اللاعب ومشى. وكاين اللي غيدير كل واحد الاسلوب ديالو. لا وانا هضر معايا في الاساس. انا شوف واش عنده الحق شي عنده غير ما تبقاش توزع باش تبلوكي اللاعب وتبلوكي اللاعب. عافاك بالعودي، عافاك، خلينا ما الهضرة ديال bloquer وبغى هاد الهضرة الخاويه، كون ضربتيها في الشبكة راه ما يحيدهاش لك. انا قول لي واش على اللاعب عنده الحق يمشي عند l'arbitre ويبدا يهضر معاه ويخرج فيه ويحتج عليه؟ ما عندوش الحق. عنده الحق يهضر معاه. لا ما عندوش الحق. ما عندوش الحق. اللي عنده الحق هو capitaine d'équipe. لا وفاش صفر الماتش، فاش سالا الماتش، ما عند حتى شي واحد الحق يمشي عند l'arbitre، jamais. ما عند صفرت، سير اخويا ال vestiaire، ما تجيش عندي، تجي عندي نجبد لك سالينا. وهذا الشيء اللي تيدير جيد خص كاع الحكام يديروه في المغرب. لا لا الحكام تاع ما يبقى يلعب الكره، خصك تعرف هادي. انا ما كانوا فراقي ما غاداوش باش يلعبوا، هذا هو المشكل. لا ما مزيانش والله، لا مزيان، لا ما مزيان. اللي مزيان هو اللي مزيان هو انني نخرج الماتش بالاسلوب والطريقة ديالي. غوت عليا وخرج فيا عينيك. دابا فاش ما كيجبدش ليه. دابا انت شوف، فاش اللعابه كيمشيو يخرجوا عينهم في les arbitres وما كيجبدوش، اش كنقولوا؟ وما عندوش شخصيه، وحشومه، l'arbitre ضعيف. فاش كيخرج عينيه ويجبد كنقولوا لا، ما خصوش يدير بحال هكا. كنقولوها دائما، كنقول لك ملي كيكون لقطة في الفار ما عند حتى شي واحد الحق يجي، واخا يبغي يهدر ما عندوش الحق. علاش؟ حكم concentré، خصو يسمع للفار وياخذ la décision ولا يرجع للفار. وقلت شحال مرة قلت لك انا كنفضل يمشي النقطة ديال ال centre ويوقف، وديك الساعة اللي دخل جبد ليه، لان قانون ما تدخلش عندي وانا كنهضر وكنسمع. اما غتجي تناقش معايا، ما كاينش تناقش معايا في الكره بالعود يا صاحبي. وراه هذا هو الخطا الكبير اللي كتقولوا دابا انت، هادشي ديال تناقش معايا ما كاينش في الكره. انا l'arbitre صفرت، ما تهضرش معايا. لا، ما نبغيش ندير المقارنة حيت l'Europe وصلوا لواحد المستوى وهنا وتفرج كيفاش كيتناقشوا الحكام مع اللعابه. واش اللعابه كيفاش كيبردوهم وكيفاش كيهضروا معاهم. نسولك سؤال. وتفرج، نسولك سؤال. تفرج في الشامبيونز ليغ. واش اللعابه ديال الرجاء، واش اللعابه، خليني نسولك، واش اللعابه ديال الرجاء كيمشيو يتناقشوا؟ جاوبني. كيمشيو يضربوا. خليني ما تجاوبنيش. انت كتقول لي كيمشيو. دابا اللعابه ديال الرجاء واش كيمشي عند جيد وكيتناقش معاه؟ كيمشي كيقول لي لا وكيهضر معاه بطريقة مزيانه. الا مشى عنده بطريقة مزيانه وغيتناقش معاه ما كاينش مشكل، ولكن بهذيك الطريقة باش كيمشيو ديال الجبد، سالينا، صافي سالينا. هذا الشيء اللي خصو يكون. انا لا في وسط الماتش راه شفنا بزاف ديال les actions، كيمشيو يهضروا مع جيد وجيد يطبطب عليه. une fois كيغيروا مع الاسلوب، كيغير معاهم الاسلوب، سالي. لا، راه هو اللي مغير الاسلوب من البداية ديال. برافو عليه، برافو عليه، هذيك برافو على جيد. باغي نحكم الماتش ونكون هذا. معلم. احكم الماتش. معلم. كون شخصيه، ولكن خلي اللعابه يلعبوا، خليهم يلعبوا، ماشي صفرا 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 او واحد راه. راه جبران جبد الصفرا في الدقيقة الخامسة ولا مع التصويره ديال 10 دقائق الاولى. ديال الهبطي، راك شتي التصويره ديال رجلو كيفاش خارج، ما صفر coup franc، ما صفر والو، فهمتي؟ هذا هو المشكل، كنبقاو نشوفوا كنهضروا بالهضره ديال الجمهور. لا. شتي رجليه، شتي نيفو، شتي دراعو. هضر معايا انا بالواقع في المقابله. انت كتهضر جبد جبد. راه جبران مع البديه ديال الماتش عطاه صفرة، سميتو فرحان مع البديه عطاه صفرة. علاش ما هضرتيش على الوداد عطاهم الصفرات مع البديه الماتش؟ ولا بانوا كان لعبات الرجاء عطاهم صفرات، لعبات الوداد الدياني عطاهم صفرات. علاش ما هضرتيش على الحمراء؟ كون خدا حخابه الحمراء في الاول. لا، وانت كتهضر على الرجاء. ما كنهضرش على الرجاء. انت ملي دخلتي وانت كتهضر على اللعابه الرجاء مساكن خداو الصفرات، واللعابه الوداد مساكن ما تهضرتيش عليهم، ما جبدتيهمش. هاد جبران عميد الفريق الوداد عطاه الصفراء مع ال10 دقائق الاولى، ما بانش. انا دويت لك على الصفرات. شنو؟ انا دويت لك على الصفرات اللي قلت لك كاين صفرات اللي ياخذوا وكاين صفرات اللي ما ياخذوش. لا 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 لا. الصفراء ديال اهولو. جبد جبد جبد. ما قلتيش لي هذا عطاه وما يستحقش. اهولو عطاه وما يستحقش، بوزوق عطاه وما يستحقش. شكون هو اللي اهولو؟ راه مشى ضرب الجول، مس الجول اصاحبي، le contact. الله يهديك السي عادل، اش مس؟ دابا انا جاوبتك، انت قلت لي الله يهديك. انا هضرت الله يهديك كنطير فيها. انا مس الجول اصاحبي. le contact. وما كاين لا contact لا والو، انا عاطي بالظهر غادي نمشي. الله يهديك السي عادل، تقول لي مس الجول. مس الجول هي نمشي ندفعو، مس الجول هي نوقف ما نخليش يلعب الكره، نبغي نعطلو، هذه نقول لي ناخذ فيها صفراء. واش انا شنو؟ صافي خلينا. واش غادي نقول لك؟ واش غنقول لك انا اخويا عادل؟ لا، حيت غنقول لك انا اللي جاني غريب، اللي جاني غريب. اللي جاني غريب، انا قلت سولتيني على الحمراء ديال حمزة خامه. قلت لك كاينه حمراء. ايوا راه هذيك. كاينه حمراء، قلت لي انت لا ترقى. مزيان. فهمتي؟ مزيان، قلتي لي كاينه حمراء. جعدي كاينه حمراء. واخا مزيان. ال coup franc ديال ال coup franc اللي غيمشي منها، اللي خداو بها سميتو contre-attaque ديال بورا اللي غتخد فيه ال coup franc، ال coup franc ديال هبطي هي الاولى قبل ما توصل عند بورا. لا لا لا، faute اللي دار اهولو باش تماركا به البيت. انا ما كندويش معاك على البيت، كنقول لك واش قانونيين ولا انا كندوي معاك على ال coup franc ولا الاخطاء اللي هما اللي فيهم. بالنسبة لي انا ملي كنت تما، وبالنسبة الناس علاش مقلقين ولا الناس علاش كيهضروا، بالنسبة لي بزاف د الحوايج، حيت انا راه قلت لك قبيله، قلت لكم كانت coup franc ولا جوج عادي، ولكن راه بزاف الحالات اللي زادت اكدت بان جيد داخل ما كانش في المستوى. جيد داخل باش يخسر الرجاء، ياك؟ يا ما نقولش جيد داخل باش يخسر الرجاء، انا ما نقولهاش، انا ما غنتهم حتى شي واحد. انا كنقول لك المستوى اللي كان فيه جيد، بالنسبة ليا المستوى اللي كان فيه جيد ماشي هو المستوى اللي كان خصو يكون فيه جيد. بالنسبة لي انا كان ضعيف في هذا الماتش، ما كانش في المستوى. بالنسبة لي انا كان ضعيف، ما كانش في المستوى اللي خصو يكون فيه. بهذا الشيء اللي دار، بهاد صفر coup franc هنا. دير هادي، عطي الصفرة هذا، دير هذا، هاد الروينه اللي دار بالنسبة كله لا لي. يؤثر على المقابلة صاحبي. تهضر معايا لما ما يؤثر على اللقاء صاحبي. عطى صفر هنا، عطى coup franc هنا، وا صاحبي والله الا زعما bizarre bizarre، والله الا bizarre. كنهضروا على اداء ديال الحكم وكنهضروا على le petit détail ديال coup franc. لا راه صفر coup franc حدا ال poteau ليه، لا راه ما صفرش coup franc هنا، لا راه جبت صفر لهذا. صافي غنبقى كل ماتش غنوقفوا وغادي نبداو نهضروا l'arbitre في البداية بدا كيجبد في الصفرات، l'arbitre لا خنزر في هذاك وما عطاش، لا راه صفر. mais c'est pas logique. لا بغينا نزيدو هاد الحكام هادو، راه كيف اللاعب كيضربها الفوق وكيف اللاعب كيزقلها حتى هو كيخلط. ولكن كيغلط. فاش كنهضروا على الاغلاط كنهضروا على الاغلاط المؤثرة. انا ما قلتش الحكم ما كيغلطش وما قلتش انا غنتهم جيد، انا ما قلتش لك هاد الهضره، فهمتي؟ انا قلت لك بالنسبة لي رايي جيد لم يكن في المستوى في ديربي ديال الرجاء والوداد. مزيان مزيان مزيان، c'est bien سيدي جيد. عجبتني الجملة باللغة العربيه. بالنسبة لي فالحكم جيد لم يكن ولم يرقى لهذه تطلعات الجماهير، تطلعات جماهير الرجاء. ولا هي اللي كانت في الديربي. هذاك الشيء اللي كاين، واخا هي اللي كانت في الديربي، ولكن جمهور الوداد هو من حقه انه يحتج، من حقه انه هو يقول راه ما عجبنيش l'arbitre وما دارش ليا l'arbitre وما دارش ليا وما فعلش ليا، وكل واحد من حقه انه يعبر على راسه وداك الشيء، mais bon. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.